حطيت 500 غرام زبدة وزوز كيسان سكر glacé ونخلطهم في بعضهم. نخلطهم مع بعضها باش ندخلوا الزبدة مع السكر. كي يولي كريمي هكا نحطوا له 4 صفار بيض. حطينا صفار البيض نوليو نزيدو نخلطو. نحطو نص كاس زيت ونخلطو. زدت حطيت مغرفة ونص كاكاو ونخلط. زدت حطيت شوية كاوكاو باش يطلق البنة ونخلط. بعد ما خلطتهم في بعضهم حطيت لهم الفرينة وحطيت لهم نص مغرفه صغيرة خميره الحلويات، نبقى نخلط فيهم كل ما نصب في الفرينة حتى تولي عجينه. هاي هنا كيفاش ولات العجينة طرية، هاي كيفاش ولات طرية. دوك نجيب العجينة ونقرصها كيما هكا. هنا بعد ما قرصتها نطبعها بالطابعة الدويرة هذا. بعد ما طبعت الاولى دوكا زدت درت معكم العجينة الثانية باش تتعلموا مليح. قرصوها كيما هكا. بعد ما قرصتها وخلصت دوك نزيد نطبعها بالطابع كيما هكا. وهنا البنات بعد ما طبعتهم حطيتهم في البلاط كيما هكا، دوك نحطهم في الكوشة يطيبوا. بعد ما طاب نلصقهم في بعضهم بالكراميل هذا. هاي كيفاش تجي من داخل كي حليتها، وهاي كيفاش حطيتهم فوق بعضهم. حطيت جبت الحبة الاولى حطيت فيها الكراميل زدت فلتها كيما هكا، نكمل كيما هكا. هاني قاعدة نكمل فيها، نكمل حبات بكل كيما هكا. وهنايا كسرت الجوز تاعي كيما هكا باش نزين به الكاطو تاعي اللي درناه، نزين به من الفوق. الكاطو تاعي حطيت فوقو الكراميل كيما هكا، وزدت نحط فوقو الجوز اللي كسرناه قبيلة كيما هكا. بعد حطيت الشيكولا كيما هكا من الفوق. انا استعملت الشيكولا تاع وجدان، نتوما استعملوا الشيكولا اللي تحبوا. انا عاودت معكم حبه واحدة اخرى، حطيت الكراميل من الفوق وعاود حطيت الحبة تاع الجوز اللي كسرتهم معاكم كيما هكا. من بعد نحط فوقهم الشيكولا، نغطيهم complet بالشيكولا، يجي بنين يهبل، جربوه ما تندموش. وبعد ما قلاصيتهم هذا هو الشكل النهائي. ما تنسوش ديروا l'abonner و j'aime وتشاركوا الفيديو مع حباباتكم، ودمتم في رعاية الله. بقاو على خير.